يعني انا ما ادري انت علاء المهدوي انت شنو من مله؟ عايف معاوية بن ابي سفيان اللي كان يسب ويشتم بالامام علي، اكيد الشتايم على الامام علي 80 سنة على المنابر بعد الاذان، وراكض له ورا عمر وابو بكر، والنوب تصيحون انه بسببهم انقتل الامام الحسين. تعال فسر لي اياها، مش خبط بني امية، امية بن خلف، بعمر وابو بكر؟ شنو انضربوا خلاط؟ حبيبي لا تشوش على الناس، كل من له فترة. وثانيا انت اذا صدق موالي لاهل البيت بس يكفي ان تقول اللهم العن من ظلم محمد وآل محمد، مو والله فلان بالنار، هذا دخل الجنة، ذاك يدخل النار، هذا يصلي على تربة وذاك ما يصلي. تدري تتبع على الانوار رواية الامام الصادق يقول لك الحجر لا يضر ولا ينفع، ويجي لي ليش ما تصلي على تربة؟ كافر.